كاين نساء ما كيطاردوش الراجل، ومع ذلك هو اللي كيبقى متعلق بهم، ماشي حيت كيتلاعبوا، ولكن حيت كيعرفوا القيمة ديالهم. مرحبا بك في حلقة جديدة من نساء يتحدثن. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي بزاف كيسولوا عليه، ولكن قليل اللي كيفهموه بعمق. كيفاش تخلي الراجل يحترمك ويتعلق بك بلا ما تضيعي راسك ولا مبادئك. ما تكونيش متاحة أكثر من اللازم. المرأة اللي دايما متاحة، دايما كتجاوب ودايما كتشرح، كتفقد قيمتها بلا ما تحس. الراجل كيحترم المرأة اللي عندها حياة، ماشي اللي دايما كتسنى. الغموض الصحي. ما خصكش تحكي كل شيء ولا تبرري كل تصرف. الغموض ماشي تلاعب، الغموض هو حدود. الاحترام قبل الحب. إلا حسيتي براسك خاصك تبدلي باش يعجبو، راه ماشي هذاك هو الحب. الراجل كيتعلق بالمرأة اللي كتحترم راسها قبل ما تطلب الاحترام منه. القوة الحقيقية للمرأة. القوة ماشي أنك تحكمي، القوة أنك تكوني واضحة، هادئة، وعارفة شنو بغيتي وشنو ما بغيتيش. إلا كنتي كتسمعي دابا وكتفكري تغيري راسك باش يبقى، حبسي. اللي باغيك يبقى وانتي على حقيقتك. إلا عجبك هاد النوع من المواضيع، ديري اشتراك في القناة وخلي تعليق. شنو أكثر حاجة كتخلي المرأة